إذا مرحبا بكم. hello everyone. بالنسبة لهاد الفيديو وصلنا للفيديو رقم 25. إذا غنديرو ديما كنهضرو على المستويات المهارية skill levels. إذا نبين أن montrer que prove that باغي نبين هاد التعبير كيساوي هاد التعبير، أو باغي نبين هذه المتساويات، المتساوية الأولى وفي نفس الوقت باغي نبين المتساوية الثانية. إذا لكي نبين كنبدا من الطرف الأول باش نوصل لنتيجة الطرف الثاني، ولا العكس نبدا من الطرف التعبير ديال الطرف الثاني باش نوصل للتعبير ديال الطرف الأول. المهم في كلا حالة خصك تلقى نفس النتيجة. إذا لهذا سأقوم بالتذكير. إذا الإجابة الحل، الإصلاح بالنسبة لتونس ثم السوليسيون ولا سوليوشن بالنسبة للغة الفرنسية والإنجليزية. الإجابة بالنسبة للمغرب والجزائر. لهذا سنحتاج إلى التذكير بالمطابقة الهامة، لأن عندي الجذور المربعة حنا كنعرفو أن الجذر المربع كتحيد مع أس 2. إذن أول حاجة سنحتاج إلى التذكير بما يلي. قلنا أن إذا كان إكس بوزيتيف راه جذر مربع إكس أس 2 كتساوي إكس. جذر مربع إكس أس 2 كتساوي إكس، يعني شرط أن إكس يكون موجب. إذا الاتجاه الأول أس 2 كتحيد مع الجذر المربع. الاتجاه العكسي أي عدد موجب، الاتجاه العكسي أي عدد موجب راه بإمكانك تكتبو على شكل مربع. يكفي أن تدخل أس 2 مع الجذر المربع. إذن أي عدد موجب بإمكانك تردو على شكل قوة أسها 2. ثم الحاجة الثانية سنحتاجها في هذا التذكير اللي هي أ أس 2 زائد جوج أ بي زائد بي أس 2 راه كتساوي هذه متطابقة هامة. إذا 3 حدود باش تكون متطابقة هامة، 1 ولا 2، 3 حدود ثم جوج ديال المربعات ثم واحد الحد يكون فيه جوج ديال القاعدة مضروب الأساس ديال هاد القوة اللي هو أ مضروب باللي هو الأساس ديال القوة الثانية. هذه راه كتساوي بإمكانك سأغير ترتيب الحدود بالنسبة لجوج المربعة. أ أس 2 غنجيب وحده بي أس 2 زائد جوج أ بي. هي نيت متطابقة رقم 1. هنا حنا غنخدمو بهادي. إذا مباشرة 3 حدود، جوج المربعات ثم الحد واحد الحد الثالث، فهنا غنديرو الأخير يكون فيه جوج مضروب لاباز الأول ديال اللي هو أ فهاد لاباز اللي هو بي. هادي راه كتعطيك أ زائد ب كل 2 كتساوي كذلك بي زائد أ الكل أس 2 ديال الأس عدد الزوجي. في حالة كان عندك هنا ناقص جوج أ بي كتولي هنا ناقص جوج أ بي كتولي هنا مربع فرق عددين. مربع فرق عددين راه كيعطيك نفس النتيجة، لأن الأس عدد زوجي إيتا نومبر بيغ. إذا غنبدا بلا بروميير إكسبرسيون بلا هاد المتساوية، باغي نبين هاد المتساوية. لذلك أنا سأنطلق في هاد الطرف، ولا أنت بإمكانك تبسط هادي بوحدها وتبسط المتساوية بوحدها وتشوف المتساويتين واش بحال بحال. أنا سأبدأ بالطرف الأول، أنا غندير جوج الطريقتين بجوج ولا ندير طريقة وحدة. إذا سأبدأ بهذا التعبير، ندير ليه التبسيط نشوف واش غيعطيني هاد التعبير، ولا نبسط هاد التعبير وفي نفس الوقت نبسط هاد التعبير ونقارن النتيجتين. أنا سأبدأ بالطريقة الأولى اللي هي إذا جذر مربع كبير الداخل ديالو فيه 5 زائد جذر مربع 21 ناقص جذر مربع كبير 4 ناقص جذر مربع 7 يساوي. إذا الآن غنشوف هادي نردهم باش نتخلص من جذر مربع خصني أس جوج. بما أن هنا كاين مجموع وهنا كاين فرق خصني نردهم مطابقات هامة إذا كان ممكنا. الطريقة الهامة 1 ورقم جوج خصنا أول حاجة 3 حدود، تكون عندي جوج مربعات ثم جوج مضروب لاباز الأول ديال هاد لابوسونس اللي هو أ فهاد لاباز كتساوي. إذا أنا غنبدا في هادي باش نعرف كما درنا في الفيديو السابق. إذا باش تكون المطابقة هامة اللي عندي جوج في أ في بي، هادي باش يكون هذا جوج من المطابقة هامة. باش تكون المطابقة هامة خصني المربع ديال أ هو زائد المربع ديال بي إذا غتعطيني مربع مجموع ولا مربع فرق. لذلك أنا غنجي أول حاجة لهذا الجذر المربع، في نفس الوقت غنجي لهذا الجذر المربع. إذا 5 غنخليه كما هو، الجذر المربع 5 زائد خاصني جوج ديال
إذا جوج، لأن ما فيهش جوج غندير جوج مضروب. إذا بما أن مكايناش جوج، إذا سأضرب في 2 وفي نفس الوقت قسمت على جوج. هادي ضربت في جوج باش تكون ديال المطابقة الهامة، ثم قسمت على جوج. ناقص نفس الشيء بالنسبة لهادي، ندير 4 بقى 4 ناقص نخرج جوج. علاش؟ باش نقلب على كمتطابقات. إذا جذر مربع 7 على 2. من بعد هادو غنردهم يكونوا، إذن يا إما هادي باش تكون مطابقة هامة هادي نحولها للضرب تكون جذر مربع 21 على جوج إلى غير ذلك، ولكن أنا في هاد الوضعية سأدخل هاد 2 لجذر مربع. إذن سيساوي جذر مربع كبير 5 يبقى 5 زائد جوج في، إذن هادي راهي هادي غنردها جذر مربع 4. هادي جذر مربع 21. إذا اش درت؟ قمت بكتابة هذا العدد على شكل جذر مربع. إذا درت كما درت أنا، لأن أي عدد موجب راه بإمكانك. علاش؟ من بعد غنوضح علاش. ثم 4 ناقص جوج نفس الشيء في جذر مربع 7 على هاد 4. جوج غنردها جذر مربع 4. إذا كتساوي، ولا نرجع لتحت. إذا دابا هادي باش تكون متطابقة هامة، هادي خصني ها هي جوج مضروب في واحد العدد. دابا هاد العدد هذا خصنا نحولو جداء عددين. نفس الشيء هذا خصنا نحولو جداء عددين. إذا بالنسبة لجذر مربع انت بإمكانك تجمعهم في واحد جذر مربع. بالنسبة لجذر مربع 21 على جذر مربع 4 راه كاين الحالة الأولى واحد في هاد العدد كما درنا في الفيديو السابق، ثم الحالة الأخرى هاد 7 راه هي 21 هي 7 في 3، وهاد 4 راه هي جوج بجوج. إذا هادي غنردها جذر مربع 7 على جذر مربع جوج فوا جذر مربع 3 على جذر مربع جوج إلى غير ذلك من الحالات. بعد أنا باش نعرف واش متطابقة هامة ولا لا، خصني عندي جوج في أ في بي، ها هي جوج. دابا خصني باش تكون مطابقة هامة خصني المربع ديال أ ثم المربع ديال بي مجموعهما خص يعطيني 5. هنا إلا درت هذا أس 2 يعطيني 1 أس جوج زائد هذا كامل أس 2 مربع 21 أس 2 تعطيك 1 زائد 21 على 4 كتساوي 4 على 4 زائد 21 على 4 اللي هي 25 على 4 ما كتساويش 5. إذا لن آخذ هذه الحالة. غنجي الحالة الثانية. علاش دابا؟ لأن جوج فاش في هذا العدد خصني دابا المربع هذا العامل زائد مربع هذا العامل مجموعهما خص يعطيني 5. إذا هذا أس 2 غيعطيني المربع 7 على جذر مربع جوج الكل أس جوج زائد جذر مربع 3 على جذر مربع جوج الكل أس جوج غتساوي غتبسط. هذا يعطيني 7 على جوج 3 على جوج غتجمعهم لهما نفس المقام. نحتفظ بنفس المقام. 7 زائد 3 تعطيك 10. 10 مقسوم على جوج راه هي 5. إذا سأخذ هذه بما أن خرجت لي 5 أنا عندي هنا 5 غناخد هذه. إذا جذر مربع 21 على جذر مربع 4 غنردها على هذا الشكل. إذا بنفس الطريقة الحالة الثانية، إذن هذه فيها جوج حالات. إذن كاين جذر مربع 7 على جذر مربع 4. إذن الحالة الأولى العدد في واحد في هذا العدد. الحالة الثانية ندير جذر مربع 7 على جذر مربع جوج في جذر مربع واحد اللي هو 1 على جذر مربع جوج. أنا باش غنعرف اش غناخد، خص مربع هذا العدد زائد مربع هذا العدد خص يعطيني 4.
مربع هذا العدد زائد مربع هذا العدد يعطيني 4. عطاني 4 هو هذاك، ما عطانيش 4 راه ماشي مطابقة هامة. إذا هذا هو الاستثناء يعطيني 1 استثناء زائد جذر مربع 7 على جذر مربع 4 على كل استثناء نعطيك 1 زائد 7 على 4 اللي هي 4 على 4 زائد 7 على 4 نعطيك 11 على 4. ما عطانيش 4. إذا ناخد هذا الجداء. الجداء الثاني غدير جذر مربع 7 على جذر مربع 2 2 على بويسونس 2 بليس 1 سيغ راسين كاري ديال 2 2 على بويسونس 2 يعطيك 7 على 2 زائد 1 على 2 يساوي، نحتفظ بنفس المقام نجمع البلاصتين. 7 زائد 1 هي 8 مقسوم على 2 هي 4. إذا عطتني 4 إذا سأخذ هذا الجداء من هذا العدد غنحولو هذا الجداء، هذا العدد غنحولو هذا الجداء. إذا سيصبح إذا سيساوي نفس الفكرة اللي درت في الفيديو السابق، يساوي جذر مربع كبير. بالنسبة للحالة الأولى غنجي ل5 غنحولو 3 على 2 5 هو 10 على 2 اللي هو 3 على 2 زائد 7 على 2 اللي هو ديريكت أنا نكتبو على شكل هاد المربعات. 5 راه هو، ولا نشرح أنا إيطاب بإيطاب. إذا 5 راه هي 10 على 2 اللي هي 7 على 2 زائد 3 على 2 زائد 2 في قلنا هاد العدد غناخد منو هذا. إذا جذر مربع 7 على جذر مربع 2 في جذر مربع 3 على جذر مربع 2 ناقص جذر مربع كبير. نفس الشيء بالنسبة ل4 ناخد 8 على 2 اللي هي 7 على 2 زائد 1 على 2 ناقص 2 في سأخذ هذا الجداء. إذا جذر مربع 7 على جذر مربع 2 في 1 على جذر مربع جذر تربيعي 2. هادي دابا هاد 7 هذا غنردو على شكل مربع. اش درت 4 رديتها على شكل العددين، دابا غنردو على شكل المربعين. 7 على جذر مربع 2 غنعوضو هذا المربع. نفس الشيء بالنسبة لهذا هكا، هذا غناخد باش تبان راه إدمتي غوماركابل غتعطيك. إذا هادي راه هي جذر 7 جذر مربع 7 على جذر مربع 2 زائد الكل استثناء زائد جذر مربع 3 على جذر مربع 2 الكل استثناء زائد 2 في هاد الجداء جذر مربع 7 جذر مربع 2 في جذر مربع 3 على جذر مربع 2. هادشي كامل داخل جذر مربع كبير ناقص نفس الشيء. إذا 7 غنردها هذا نردو على شكل مربع، يعني عطيني جذر مربع 7 على جذر مربع 2 الكل أس 2 زائد 1 على جذر مربع 2 الكل أس 2 ناقص 2 في جذر مربع 7 على جذر مربع 2 في 1 على جذر مربع 2. هادي دابا راه هي متطابقة هما ثلاثة الحد الأول الثاني الثالث 2 المربعات ثم 2 في الأساس الأول ها هو في الأساس الثاني. نعطينا جذر مربع كبير الداخل ديالو هاد الأساس الأولاني زائد الأساس ديال هاد المربع اللي هو جذر مربع 3 جذر مربع 2 الكل أس 2 ناقص جذر مربع كبير الداخل ديالو المربع الأول 3 الحدود ثم 2 المربعات 2 في المربع الأول في المربع الثاني. إذا مباشرة غير هنا عندي الفرق، عندي 2 ديال الحالات في الفرق. يا إما ندير جذر مربع 7 على جذر مربع 2 ناقص 1 على جذر مربع 2 ولا ندير 1 على جذر مربع 2 ناقص 7 جذر مربع 7 على جذر مربع 2. بما أننا بغيت أستثناء تحيد مع جذر مربع خص العدد يكون موجب، خصنا نعرف شكون الكبير واش هاد العدد ولا هاد العدد. بما أن فيهم موجب المربعة هذا الاستثناء نعطيك 7 على 2 هذا الاستثناء نعطيك 1 على 2 إذا هذا هو الأكبر. إذا أنا غندير جذر مربع 7 على جذر مربع 2 ناقص 1 على جذر مربع 2. هذا موجب زائد موجب هو موجب. دابا فاش غنجي للفرق خصنا نعرف شنو هو الأبعاد المسافة.
لمجموعة عددية مختلفة إشارة. إذا غنشوف شكون هو الأبعاد المسافة باش نعرفو الأبعاد المسافة سأقارن مربعيهما، هذا يساوي نعطيك 7 على 2، هذا 1 على 2، إذا هذا هو الأبعاد المسافة، إذا إشارته موجب، إذا بهذا الشكل راه موجب. إلا درتي هنا 1 على جا مربع 2 ناقص 7 راكب لي داك الفرق سالب. من بعد أبسط. بالنسبة للأولى قلنا جذر مربع يبقى فيه جذر مربع 7 على جذر مربع 2 زائد جذر مربع 3 على جذر مربع 2. علاش؟ لأن هذا موجب زائد موجب مفيهش مشكل، ناقص اللي كان على برا، ثم جذر مربع 7 على جذر مربع 2 ناقص 1 على 2. هذا راه موجب، هذا راه عدد موجب، هذا راه موجب لأن الأبعاد المسافة هو جذر مربع 7 على جذر مربع 2. باش عرفت هذا أس نعطيك 7 على 2، هذا أس نعطيك 1 على 2، وهذا يعني هذا هو الأبعاد المسافة وشرطه موجبة. الآن سأزيل الأقواس، غتعطيني هذه أقواس مسبوقة بزائد مفيهاش مشكل، غتعطيني جذر مربع 7 على جذر مربع 2، جذر مربع 3 على جذر مربع 2، أقواس مسبوقة بناقص. سأغير إشارة ما بداخل الأقواس، ناقص جذر مربع 7 على جذر مربع 2 ناقص ناقص عطيني زائد 1 على جذر مربع 2. سوف تلاحظ بلي عندك عددان متقابلان، هذا مع هذا غيمشيو، غتبقى ليك جذر مربع 3 على جذر مربع 2 زائد 1 على جذر مربع 2. أنا اش باغي نوصل؟ أنا باغي نوصل لهادي 2 زائد جذر مربع 3، يعني خاصني جذر مربع كبير. يعني اش غندير؟ بما ان هنا مفيش جذر مربع كبير، إذا سأدخل غنطبق هاد الخاصية، سأدخل جذر مربع مع أس 2، إذا غتساوي جذر مربع كبير ثم الداخل ديالو أس 2. علاش دخل جذر مربع؟ لأن مطلوب مني، بغيت أنا في التمرين على حسب السؤال اللي عندي هنا خاصني جذر مربع. إذا ونطبق هادي، أي عدد بغيت تكتبو على شكل أس 2 غتدخل جذر مربع من فوق أس 2 شرط أن يكون موجب. إذا هنا ندخل جذر مربع مع أس 2 ديال هاد العدد، نعطينا جذر مربع 3 على جذر مربع 2، نديرها 3 نديرها 2 زائد 1 على جذر مربع 2. إذا غنبسط، إذا جذر مربع كبير هذه متطابقة، إذا غتعطيني جذر مربع 3 على جذر مربع 2 نقول أس 2 زائد 2 ديال القاعدة في جذر مربع 3 على جذر مربع 2 في 1 على جذر مربع 2 زائد 1 على جذر مربع 2 نقول أس 2 ثم أغلق جذر مربع يساوي جذر مربع كبير. هذا تعطيني 3 على 2 زائد 2 جذر مربع 3 جذر مربع 2 جذر مربع 2 هي 2 زائد 1 على 2. إذا غتساوي، إذا غنجي غنختزل بجوج غتعطيني جذر مربع كبير، غنجمعها جوج، 3 على 2 زائد 1 على 2 اللي هي 4 على 2 زائد جذر مربع 3 كتساوي جذر مربع كبير 4 على 2 هي 2 زائد جذر مربع 3، وهي المطلوبة مني في السؤال. خصني نلقى 2 زائد جذر مربع 3، ها هي. إذا 2 زائد جذر مربع 3. بالنسبة للسؤال الثاني، الحالة الثانية، إذا جذر مربع كبير الداخل ديالو فيه 11 زائد 2 جذر مربع 10 ناقص 2 جذر مربع كبير الداخل ديالو فيه 4
ناقص جذر مربع 15. بغينا نبينو راه كيساوي جذر مربع كبير 7 زائد 2 جذر مربع 6. إذا بنفس الفكرة إذا كتساوي غنجاوب في التحت. إذا هنا باينة راه هي أول حاجة جوج مضروب جذر مربع كبير، أنا في هاد الحالة سأختصر نوعا ما. هادي راه هي جوج في جذر مربع 10 وجذر مربع 10 نردها واحد في جذر مربع 10. 61 تعطيك واحد، جذر مربع 10 و60 تعطيك 10. إذا واحد زائد 10 راه هي 11. إذا هادي راه هي واحد زائد 10 زائد جوج في واحد في جذر مربع 10. نفس الطريقة اللي درت. ناقص جوج جذر مربع كبير. إذا عندي هنا نفس هنا ما عنديش جوج، لذلك سأحتاج إلى إدخال مثلا تكون 4 ناقص جوج ديال القاعدة ما عنديش، إذا نضرب في جوج ونقسم على جوج. خمسطاش. إذا غتساوي يعني هادي غنردها واستثنان، يعني واحد يعني واحد واستثنان. 10 راهي جذر مربع 10 واستثنان زائد جوج في واحد في جذر مربع 10 ناقص جوج. غندير نفس الطريقة اللي درت في المثال السابق. إذا هاد جوج راه هي جذر مربع 4. إذا جذر مربع 15 غنردها جذر مربع 5 على جذر مربع جوج فوق. إذا غتعطيني، إذا غنجي جذر مربع 15 على جذر مربع 4 راه هي غناخد الحالة ديال إذا كاين واحد في جذر مربع 15 على جذر مربع 4 ولا جذر مربع 5 على جذر مربع جوج في جذر مربع 3 على جذر مربع جوج. هذا واستثنان عطيني واحد، هذا واستثنان عطيني 15 على 4 يعني اللي هي 4 على 4 غتعطيني. إذا مبغاش ناخد هادي واستثنان تعطيني 5 على جوج، هادي واستثنان تعطيني 3 على جوج. 5 زائد 3 هي 8، 8 على جوج هي 4. إذا سأخذ هذه الحالة. إذا هاد 4 غنردها 5 على جوج زائد 3 على جوج. هادي إلا جمعتهم راه يعطيك 8 على جوج اللي هي 4 ناقص جوج في. إذا جذر مربع 15 على جذر مربع 4 قلنا غناخدو جذر مربع 5 يعني نفس الطريقة ديال المثال السابق في جذر مربع 3 على جذر مربع جوج. إذا يساوي، إذا الأولى عندي 3 حدود، جوج المربعات ثم جوج في هذا الأساس ثم في الأساس الآخر. إذا عطيني مباشرة جذر مربع كبير ديال واحد زائد جذر مربع 10 الكل واستثناء ناقص جوج جذر مربع كبير. هادي غنردها أس جوج، هادي غنردها أس جوج، هادي غنردها أس جوج تعطيك جذر مربع 5 على جذر مربع جوج أس جوج زائد جذر مربع 3 على جذر مربع جوج الكل أس جوج ناقص جوج في الأساس ديال هادي اللي هو جذر مربع 5 على جذر مربع جوج في الأساس ديال الثانية. لأن اللي تزادلك هو أن كتدخل جذر مربع. إذن هادي موجب زائد موجب مفيهاش مشكل. هادي إذن سأزيل أس 2 غتمشي مع جذر مربع يبقى لي واحد زائد جذر مربع 10 ناقص جوج جذر مربع كبير. هادي راه متطابقة هامة غتعطيك مربع في القاعدتين. دابا واش ندير جذر مربع 5 على جذر مربع جوج ناقص جذر مربع 3 على جذر مربع جوج؟ خصني العدد يكون موجب. عندي جوج حالات، أنا غنطبق اللي عنده أبعد مسافة، يعني هذا واستثنان عطيني 5 على جوج، هذا واستثنان عطيني 3 على جوج. غندير جذر مربع 5 على جذر مربع جوج جذر مربع 3 على جذر مربع جوج. هذا راه موجب. علاش؟ لأن عندك مجموعة عددين مختلفة إشارة. ناخد إشارة الأبعاد مسافة باش نعرف الأبعاد مسافة. غندير هذا واستثنان نعطيك 5 على جوج، هذا واستثنان 3 على جوج، هذا هو الأبعاد مسافة. إذا يساوي الحد. إذا التعبير الأولى يبقى هو واحد زائد جذر مربع 10 ناقص جوج. إذا قلت هذا راه موجب مفيش مشكل، غنحل القوس
جذر مربع 5 على جذر مربع 2 ناقص جذر مربع 3 على جذر مربع 2. الآن سأقوم بالتبسيط. يساوي هذا يبقى هو. الآن سأقوم بالنشر. يعطيني جوج جذر مربع 5 على جذر مربع 2. ناقص في ناقص يعني زائد جوج جذر مربع 3 على جذر مربع 2. من بعد اش غندير؟ سأحذف جذر مربع من المقام بالنسبة لهاد الحدين الأخيرين. إذا واحد غيبقى واحد زائد جذر مربع 10 تبقى جذر مربع 10 ناقص. إذا سأضرب البسط والمقام في جذر مربع 2. سيصبح جوج جذر مربع 5 على جوج جذر مربع 2. نضرب هنا في جذر مربع 2 نضرب المقام في جذر مربع 2 زائد نفس الشيء باش نتخلص من جذر مربع 3 على جذر مربع 2. تنفي سأضرب البسط والمقام في جذر مربع 2 كي أتخلص من جذر مربع من المقام. إذا يساوي واحد غيبقى واحد زائد جذر مربع 10 غيبقى كما هو. إذا ناقص جوج هذا تعطيني نجمعو في جذر مربع تعطيني مباشرة جذر مربع 10 على جذر مربع 2 جذر مربع 2 هي جذر مربع 2 أس 2 اللي هي ديريكت 2. نراه في زائد نفس الشيء هنا غتعطيك جوج جذر مربع هادو أجمعو في جذر مربع 3 في 2 هي 6 جذر مربع 6 على 2. ثم سأختزل 2 مع 2 غادي يعطيني واحد زائد جذر مربع 10 ناقص غتبقى جذر مربع 10 زائد جذر مربع 6. هادو عددان متقابلان. يبقى لي واحد زائد جذر مربع 6. أنا اش بغيت الجذر مربع كبير. إذا خص هذا يكون في الداخل ديال مربع كبير وبالتالي سأدخل أس 2. إذا درت دخلت جذر مربع أس 2. دابا سأنشر ما بداخل جذر مربع. هذه مطابقة هامة. إذا واحد أس 2 هي واحد زائد جوج في واحد في جذر مربع 6 اللي هي ديريكت جوج جذر مربع 6 زائد جذر مربع 66 اللي هي 6 غتعطيك واحد زائد 6 زائد جوج جذر مربع 6. فقط غيرت أماكن الحدود كتساوي. إذا واحد زائد 6 إذا جذر مربع كبير. واحد زائد 6 هي 7 زائد جوج جذر مربع 6. ومنه النتيجة راه جذر مربع كبير ديال 11 زائد جوج جذر مربع 10 ناقص جوج جذر مربع كبير الداخل ديالو فيه 4 ناقص جذر مربع 15. راه إلا بسطت داك التعبير يعطيك النتيجة المطلوبة اللي هي جذر مربع كبير ديال الداخل ديالو فيه داك المجموع. إذا شكرا لكم على المشاهدة.